كلنا عارفين المثال ديال حب ما تعمل حتى تعمل ما تحب، فهو هذا نفس ال concept اللي كنهضر عليه. مثلا انت ملي غتحققي واحد الحلم، اشنو غتحسي؟ غتحسي بالفرحه وغتحسي بالرضا على حياتك. حاولي انك تعيشي هذاك الفرحة وداك الرضا على حياتك، وعيشي في نفس الذبذبات ديال داك الحلم باش انك تقدري تجذبي لك هذاك الحلم لحياتك وتحققيه بسرعة. شفتي هادشي كله غيتحقق في حياتك بسهولة، ولكن بواحد الحاجة بسيطة اللي ضروري انك ديريها. كيف قلنا اتفقنا على واحد الحاجة باننا خصنا نرتبوا حياتنا ونعيشوا بواحد المستوى اللي كيليق بداك الحلم اللي حنا كنتمناو. ولكن ملي تكوني كترتبيه في حياتك حاولي ديريها بحب وبفرحه، ماشي بديريها بانك واجب وانك راك انت مقلقة من هادشي اللي عندك دابا. مثلا ما تكونيش كتعيشي داك الاحساس ديال انا صابره صابره باش ما عطا الله حتى يجيب الله البديل. لا، حاولي انك ديري الحاجة بواحد الحب بواحد الفرحة، بحال انت صافي راك وصلتي للحلم ديالك. انت كترتبي في الغرفة.